زين، هم عالصراط وقف ونت له جل يجي، عالصراط وقف ونت له جل يجي، انا اعرف خادمي قبل الحكي، أنا أعرف خادمي قبل الحكي، بعد التارك بعينه أثار شبعت بكي، التارك بعينه أثار شبعت بكي، خاف تعباني على حيلي يرتجي، خاف تعباني على حيلي يرتجي. ايش قال؟ الخادمي اشلع على عين، الخادمي اشلع على عين، الخدمته بهاي السنين انتظرهم عالصراط، هم يندلون زين شباب، هم خلنا نشوف ايدك شباب. اسمع ايش نادى فدوة فدوة، اسمع ايش نادى، وينهم خدام، وين وينهم خدام، انتظرهم عالصراط، هم يدلون زين، هم خادم الحسين محمد الحسين يا عمي. اعرف الخادم من بلد ياش كثور، اعرف الخادم من بلد ياش كثور، ضعف ياخذ مني عالخدمة أجور. يا أبا عبد الله بعين صيد روسهم لم أنتم، روس من ينظرها الحسين، بعين صيد روسهم لم تمر، والله حبا حيل راس المنطبور، والله حبا حيل راس المنطبور، طبرته يطلب ندين، راسه مسحه بالايدين، انتظرهم عالصراط، هم يندلون زين شباب، هم يندلون. يلا اسمع ايش نادى الحسين، اسمعي فدوى لقلبك، إيه وينهم خير. هنيئا لكم خدام الحسين بعد الشباب. يا أبا عبد الله وينهم خدام وين، انتظرهم عالصراط، هم يندلون زين شباب، شباب هم اللي طام صدره اضم لي الصدور، اللي طام صدره اضم لي الصدور، والضرب زنجيل عض. المهجور، واليواسيني بعزائي بأمور، وانا اتلقى المشى فوق الجمور، وانا اتلقى المشى فوق، اكتب انا على الجبين يا هلا بالثائرين، اكتب انا، اكتب انا يا هلا بالثائرين، يا بعد الشباب، اكتب يا هلا، يا هلا بالثائرين، انتظرهم عالصراط وينهم خدام. يلا ايدك وصوتك اسمع ايش نادى الحسين، وينهم خدام، وين يحبكم الحسين والله حنين قلبه. ها شباب، سيد الشهداء انتظرهم عالصراط هم ينقلون زين، هم ينقلون زين. خادم الحسين محمد الحسين يا عمي صاح يشرب يا ابو السجاد حيب، صاح يشرب يا ابو السجاد حيب، هذا يشفي المريض لا يطيب، هذا يشفي المريض لا يطيب. بعد طهرني طيت حلال بالصليب، من يطوب للجنة أنا وياها طوب، من يطوب للجنة أنا وياها طوب. شو يقول؟ وحق رب العالمين يدخل ويا الآمنين، انتظرهم عالصراط هم يندلون زين. شباب شباب هم يندلون زين. اسمع ايش نادى الحسين، اسمع ايش نادى، ما اشوف ايدك لفوق، ايدك لفوق بعد فدوه. وينهم؟ اسمع ايش نادى الحسين، اسمع ايش نادى الحسين. وينهم شباب؟ وينهم هي انتظرهم عالصراط هم يندلون زين. فدوى صوتك هم يندلون زين. وينهم اهل الطبيخ خلهم يجون يا ابو عبد الله. وينهم اهل الطبيخ خلهم يجون، انا خليهم ضوى بنص العيون. حنين والله ابو علي. الخدمة وبزواري خادم هم اكون، الخدمة وبزواري خادم هم اكون، والفتح بيته انا افتح للجفون، والفتاح بيته انا افتح ليل ها بقلبه ضمي الزائرين وانا ابو قلب الحنين بقلبه ضمي الزائرين انا ابو قلب الحنين انا ابو قلب انتظرهم عالصراط وينهم خدامي وين شباب وين.